السلام عليكم شباب، وياكم علي وجيتكم بفيديو جديد. على الاغلب راح تكون اطول حلقة انزلها بقناتي على اليوتيوب، راح تتراوح بين 20 دقيقة الى 18 دقيقة، وهذا الشيء احنا نريده لانه راح نعيش اجواء الرعب واجواء الخنفشارية. وقبل لا ندخل المقطع، روح جيب اكل او شاي او اي شيء واستمتع ويانا، ويلا انطب قبل. oh shit، يقول لك الرحلة الى البحار. ملاحظة يا اخوان، ترى اني المقاطع والله العظيم ما شايفن، قسم بالله ما شايفن. هاي قدامكم، راح نشوف الصدمة. جاي يصيدين سمك، هذا اللي يطلع يصيد هيك ياخذ وياه، مو ياخذ وياه عفريت لو يا. oh my god، اوه حلو والله، انت خوش صيادي، انت خوش صيادي. اصفر، استغفر الله، استغفر الله. كمل كمل لك. ايش هذا؟ اسمع صوت. السالفة مطولة. هم انت غراب العطشان يا اخي، من وراك انقتلت بالسادس، لا اقول لك بالثالث، في بالسادس. رجعي لمكانه، عافية شطورة. الله، اشتهي السمك واشتهيت اكل وياك. هذا السماعين السيمك بيدك ما حد يفيدك، على قولة علي شاكر. شو هم يغسلون بفرشة، احنا لا، اجيب اسفنجة ونفرك. شنو عاداتكم تختلف حبي؟ oh my god، بدت الاثارة. انا بديت اخاف. شكو جوا الباب؟ ليش طلع هذا الصوت؟ اوه يا الهي، ماذا يحدث؟ ماذا يحدث لنا اثناء الليل؟ السلام عليكم، تسمعني؟ انت تسمعني؟ لا لا، ما اسمعك. الو، منو بالباب؟ هذا مو جابته وحطته بالغرفة، جابه لهنا. والله غريب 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 غريب. هذا منك ما ابقى لحظة بالبيت، اهاجر اصلا. يقول hello، انا اترجم لكم، ما عليكم، ما علي ترجمة. hello، هل يوجد احد هنا؟ ماكو شيء، ماكو شيء يا اخوان. هاي سوالف ليلية تحدث. اخر صوت الباب. اوه جيد، حتى صراصر عندهم بنات، لا تخافوا بعد من الصراصر، حتى بالاجانب عندهم، بالنا بس بالعراق. نشوف وين راح يصير شيء غير متوقع. والله احساسي بمكان اني اشوفه من الشباك. أوف. لا لا لا، لا، لا تمزمزونه هيجي، سولفون طبونا بالغنيج وطلعنا. استغفر الله، هذا راح يشيبون راسه وعلي. نرجع مكانه. Te interrup lejre. يقول له اذا ما طلعنا على والديك، اطلع اذا بيك حظ. والله حسيت اخوف الفرخه، ما تستحري نفسك. نمشي رجعي لمكانه. أوه، يا قلبي الشوق دمرني دمرني ولعب نفسي، ويلا اطلع لها يرحم امك وابوك. فتحي الخزانة حبيبتي، فتحي، ما حد يفيدك، فتحيها وشوفي شكو ماكو، بلكي تحصلين مصاري او سمكة على مود تاكليها بالليل، بلكي يروح هذا الخوف الشديد من عندك. الله الله عليك، تريد تفتح القفص تكسره بيدها. جاكي شان صارت، مو بنية. وايد انتم تسمعون الصوت او بس انا اسمع؟ خرب عرضك والله، هيدفونات عندي. السلام عليكم، سوالها surprise. ضاجت ضاجت. صوت الصرصر قالقني. لا يا الكعبة، ولكم حلمت بي. اوه اوه لا، اوه لك هدني، لك هدني، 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 يرحم امك. صارت هزة أرضية يا أخوان. ماي ماي، تجيب ماي، تجيب ماي. شلون انفتح الضوء اول ما فتحت؟ نسيت هذا التطور واصل. طالع المفتاح. اخو سعد، عينكم عينك تتبع تتبع، وخر عينك وخر. هذا بدا يقلقني كلش، بدا يقلقني والله، بدا يقلقني. اطلع يرحم امك، اطلع افض السالفه، ترى كلش طوختها. اي لا حد يخاف اخوان، هذا ينزلكم الا ب 11 ونص بالليل، انا اعلمكم. لحظة لحظة، اعتقد راح تصير فزة، فزة راح تصير. ها لا، جابت ال light هم زين. شو وضع الخزانة هاي؟ اسولف لكم. هاي الخزانة اول ما طلعتها من البحر صادتها، وصادت وياها سمك. هاي السمكة من طبختها واكلتها تغطب المفتاح ببطنها. الله على عقلي. المهم لا اكمل لكم. زين انتي من جبتي هاي الخزانة من طلعتي، ليش ما رجعتيها لمكانها؟ اخذ السمكات ورجعيها. ليش تاخذين شي مال غيرك؟ هذا المفتاح كانت بالعته طلع مال القفل هذا الخزانة. Oh shit my brother، بديت انعس، اني نعست. هلا هلا بالحماس، هلا فتحت فتح فتح بروح امك، فتحي فتحي. هلا هل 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 هل، يلا خلينا نعيش الرعب، يلا هل هل. على شيء يطلع كل شيء معه. هذا راسي قولي له هيك. ايه علي عافية، يلا طلعي. في هذا الصوت. Oh my God، وين ال light؟ حتى من كذبكم ال light ما مشغلته. تبستي راحت من ديدها، راح يسحبها، راح يسحبها. بعد بعد وصليها هيك شي. اوه سعد والله انه cute cute. شنو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ماذا يحدث؟ ماذا يحدث لنا؟ Oh my God، oh shit shit brother، oh my God، oh my God، oh shit، oh shit shit shit، oh my God، انا خائف جدا. Oh shit، يا يمه يمه الوجه، يمه يمه يمه. الله. ايه هلا والسلام عليكم، شاي قهوة حبي. اخو سعد، يمه يمه يمه. صديق جديد. الله. الله الله. بس يا ابوي، والله العظيم ما توقعت النهاية هيك يا اخوان، والله طلع بشي ونس. سادتي ونساتي سادتي، نكمل المشهد. هلا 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 هلا. هذا من اطلع انا بالسيارة ان شاء الله اني. هلا. In the road. Driver, what is it? Driver, what is it? اوه، قل له خلينا نلعب driver. تشبلك شنو هو؟ غير جاي يشوف المسلسل، ايش شنو driver؟ هاي اللعبة راح تجي من راس البلاي. The living dead. Yes. Zombie! Yes، zombie راح يشقك هذا الزومبي. وجهك مو أليف. Hey. Hey. Oh my God, Jessica. Hey, hello mommy, hello. How was she? Oh, she was great. We're still on for Saturday. جيبوا لي ماي ولكم. 8 o'clock. O'clock, okay. Thanks again. Thank you. جيبوا لي ماي، راح اموت الله. What is going on with your شافت face? نايم. ماذا تفعلين هنا يا بنتي؟ ليش نائمة انت؟ I only had one. One? That's a lot of crumbs for one cookie. Oh yes mommy, yes. Had Yes mommy. one. I Oh. actually counted. قالت لها انه لازم انت تقومين تشاهدين المسلسل او لازم تهتمين بهذه اللعبة. There should be exactly 13. هاي مو لعبة، هاي خزانة وليك. You didn't count them. قل لها اللصمة، ما لك علاقة انت، لا تخليني اغلط عليك، يلا انقلي. Oh shit my life. اخو سعد، والله اخذ الراس هذا يدمرنا الراس، سودن الراس سودن. بسم الله الرحمن الرحيم. This is our new cookie jar. اوه، تقولها this my name. هذا Put your حلو. hand in it. This cookie jar is for adults only. Anytime that a child has stolen a cookie يا اخي والله from this العظيم jar, الصوت مرعب، الصوت مرعب، عرقت انا من كثر. Why would you bring that home? Bree, ماذا تفعلين يا بنت الكلب؟ ماذا تفعلين؟ فززتيني، الله ياخذك والله يصقعك. قرودة جاي تطلع لي. نحن ما نعاون نخلص من الدب يطلع لنا هذا كلب المهرج. اخوان، اسمع صوت بالغرفة. لا لا، ماكو شي ماكو شي. ما شنو هذا جاي يمشي؟ ها راح تجي تشوفه. هاي ما اريد انزل، ما اريد انزل. اتك عين اتك عين. حسيت ذكاء، وخر الصوت وخر الصوت، لعبت نفسي. والله الوضعية ما تطمن بخير أبد. يمه، قلبي قام يدق بسرعة، قلبي قام يدق بسرعة. انقذوني يا بشر، خلصوني يا بشر. جميل هذا القصر، جميل جدا، جميل جميل جدا. راح اوه اخو سعد، يا اخي والله العظيم مرعب، قسم بالله مرعب. بسم الله الرحمن الرحيم. Just as old Pierre said. ولكم شفت شيء هنا، شفت والله العظيم شفت شيء هنا. هيك شلون البشر وصار هذا المهرج دخل براس بشر. استمر، طفي التلفزيون ام راس، طفي التلفزيون. لا يا الكعبة. اي هسه تمام من البداية. اخو سعد. إيه. Mom! يا مامي، ما هي امك؟ ما هي امك؟ الله ياخذ امك. Mom! ها يا mom، ايش تردين؟ ولك ما هي امك راحت. Mom! mom، شلون تتنغص، اموت بشغلي. mom، mom، ايش بيك mom؟ اريد mom، mom مال هسه. Oh my God، لا تقول له الراس راح يصير هنا بالغرفة، هسه نجلط غير. لا تقنعني يا معود. Mom! هنا هذا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الوضع يبدو مو بخير. العباس الصوت يخوف. يمه، اوه لو ها طلع حلم. Oh my God. Oh my God، ماذا تفعلين يا بنتي؟ يمه، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي شنو هاي ال door؟ هاي شنو هاي؟ ايه يمه هاي. Are you gonna be okay? Mm-hmm. Okay، لا لا، ما في شيء، ما في شيء، شكرا شكرا. اروح حبيبتي، شو سد الباب وروح، يلا سد الباب خلينا ننام. صارت هندسة، صح هندسة، صارت هندسة. يمه، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Oh my God، هذا اللي يقتلك، هذا اللي يقهرك، والله تنقهر. يطفون عليك الضوء ويسدون الباب ويروحون. بهاي اللحظة إذا أنت خفت اسلم لي، طبق جني سوالك surprise. سهر قلبه بغيابك هو اليوم راح اكلك. سلام عليكم. راح يسوي لي surprise. هذا جبتوه حاطين بيه كيك، اول مرة اشوف كيك يحطونه بقاصة. سالفتكم مطولة انتم، خلنا نصفن لكم شوية، اتفرجوا على جمالي ما ينشبع منه. باك على خير، ترى يشوف شعرات من مربيهن. شكرا شكرا شكرا. What؟ ايش نزلك؟ ترحين وتفترين على هذا. شوفي ترى هسه شكلها مرعب والله العظيم. من رعب الى اغنية، ما شاء الله تبارك. شنو هذا الدمج المو طبيعي؟ احنا ما نخاف، ما نخاف، ما نخاف، احنا ما نخاف، نكابر، احنا نكابر. جميل جدا. Oh my God. اي، وبعدين ها اخذتها كسرتها. اوه، جيت غبياني، استوني يلا عرفت. ها، خرب عقلي. يلا يلا، مو مشكلة، مو مشكلة. رجعت الحياة إلى طبيعتها، ورجع الجمال إلى طبيعته، ورجع الاستقرار إلى وضعه اللطيف، ورجعت الحياة إلى مجاريها، ورجعت الأكسجين إلى مكانه، ورجع القلب إلى نبضه، ورجع الجسم إلى فراشه، ورجع العين إلى عقله. الله عليه، لحيت ترى. Oh my God، شنو هذا؟ ايش يصير؟ I don't know. آه يا ابنتي، صباح الخير، ماذا تفعلين اليوم؟ هل أصبك بعض Did you take القهوة؟ the cookie jar? No. قالت لها لا، ما أريد. قالت لا baby، لازم تشربين انت من الصبح، ما يصير. Well, ها، ايش cookies in the قلتي؟ house then? No more cookies. اصب لك واحد؟ قالت لي يلا okay، صبي لي. شو ما قلت؟ ما مترجم. شنو، خلص؟ اوه لا، بعد حبي. وين يخلص حبي؟ ما يخلص هذا. اليوم سهرتنا باقي ل 12. Oh my God، oh my God. Hey. Hey. السلام عليكم، hello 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 hello، شلون الصحة؟ شلونك؟ مشتاقين. شلونك انتي؟ انا زين الحمد لله حبيبتي. تفضلوا تفضلوا. I'm not sure it's gonna work. اوه يلا bye bye، انا راح اروح، انا ما اظن تجيتي للبيت. هاي، دير بالك على بنيتي. غريبة قعدتها، قعدت غريبة. Wow. Another mess. Wow، عزفك كلش حلو حبيبتي. It's way past your bedtime. Wait. Perfect. Perfect، جميل جدا. هاي شنو هاي الدور؟ بسم الله الرحمن الرحيم، شنو هاي الضفادع؟ هلا، شوف ايش سوت، رسمت. Love you, monkey. هاي هي رسمتي هسه. I love you mommy. Is everything I love you too. I love you مال. good? ايه okay، شلون شي؟ Okay. Night, I love you. I love you too. I love you for. اخذونا screen اخوان، screen، يلا. وين جماعة السكرينات؟ يلا screen. الله على جمالي، فدوى الهالوجه، الوجه انا موت والله، فزيت. يمه يمه اخوان، والله العظيم نزيت، والله ما توقعت النهايه هيجي. الله ياخذكم والله يزقعكم والله يشفيني شركم. الى هنا وصلنا لنهايه هذه الحلقه. اذا عجبك المقطع خلي like واشتراك، وكان لكم الاسطوره بيكاردو. دمتم، bye. كافي، خلينا نفتح شعراتي. Bye bye. Oh, today, not tomorrow. Oh, I'm diving in so deep. Oh.